السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم عيلتي الجميلة مع حلقة جديدة مع بداية جديدة. طبعا لازم كنت أكون موجودة معاكم النهاردة في اليوم العالمي لمريض السكر عشان أقدم لكم كل النصايح اللي بيها بأمر الله أخلي مريض السكر سكره مظبوط. مش بس كده، كمان متابعين كتير على القناة فعلا تعافوا من مرض السكر وبطلوا الأدوية خالص. جهزوا ورقة وقلم عشان تكتبوا ورايا كل النصايح اللي أنا هقولها النهاردة دي وحطوها قدامكم كده والتزموا بيها، وعرفوني في الكومنتات فرقت قد ايه معاكم. اهلا بيكم. طبعا اول نصيحة اقدمها لمريض السكر اللي هو بيسمعني النهاردة ان انت لازم يبقى عندك وعي وثقافة غذائية. لازم تبقى انت فاهم مرضك، وان انت تاخد المعلومة اللي انت تثقف بيها نفسك عن صحتك وعن المرض من مصدر موثوق منه، مش من اي حد. لان في اخطاء كتير جدا بتبقى موجودة على النت، وفي قنوات كتير جدا بسمعها بتقول معلومات مش مظبوطة ومش صحيحة. طب انت تاخد المعلومة منين وتبقى متأكد ان هي معلومة صحيحة؟ طبعا قناة بداية جديدة دكتورة رحاب الحمد لله بفضل الله بتوفر لك المعلومة بشكل سهل وبسيط. وكمان يعني انتوا لو انتوا تاخدوا بالكم ان انا براعي ان في ناس ما تعرفش القناة وما تعرفش اي باك جراوند عننا، فدايما بسيب الدراسات. يعني انا عاملة بلاي ليست كاملة لعلاج مرض السكر. تقريبا الحلقات اللي انا كنت بتكلم فيها في حاجات مهمه لمريض السكر كنت بسيب لكم دايما الدراسات في الديسكريبشن، عشان اللي عايز يقرا يبقى مطمن ان القناه دي بتقدم معلومه بطريقه مظبوطه. لان كتير بشوف كومنتات طب احنا مش عارفين نصدق مين بقى، نسمع ده ولا نسمع ده، والدكتور بيقول كذا وانتوا بتقولوا كذا، طب احنا نعمل ايه؟ رقم واحد، انت تكون عارف المصدر اللي انت بتاخد منه المعلومه مصدر سليم ولا لا. رقم 2، لو عندك امكانيه ان انت تقارن ما بين كذا مصدر يبقى زي الفل. رقم 3، استخير قلبك. رقم 4، ان انت المعلومة اللي انت بتاخدها جربها على نفسك وشوف، لان ممكن حد يقولك حاجة وانت جسمك يكون معاكس تماما. فتعمل ايه؟ تفهم جسمك. مجرد ما تفهم جسمك تبدأ تعرف الاكلة دي بتعمل ريسبونس قد ايه، بتفرق معاك ولا لا. ده من خلال ان انت تشوف الكلام ده مظبوط ولا لا. يبقى رقم 1 لازم يبقى عندك وعي وثقافة غذائية، وانا الحمد لله بفضل الله بوفر لكم رقم 1. طيب رقم 2، دايما تراقب السكر بتاعك. ما ينفعش ان انت ما تراقبوش. يعني انا اكلت اكله معينه وعايزه اشوف فعلا انا هي بتخفض السكر، هي بتظبط السكر، هي بترفع السكر. راقب السكر بتاعك وحلل بعد ساعتين، عشان وابعد شويه عن سكر الصايم. لان زي ما انا عملت حلقه عن ظاهره الصباح وفهمنا فيها ان هو مش انديكيتور قوي، ولكن خليك دايما مع التراكمي وبعد الاكل بساعتين شوف سكرك عامل ايه. طيب بعد كده انصحكم بايه؟ رقم 3، ان في حاجات لازم تبعد عنها تماما وتخرجها من قائمة حياتك. اول حاجة الاكلات السريعة، تاني حاجة الدقيق الابيض، تالت حاجة السكر اكيد، رابع حاجة اي حاجة بتاخدها في معلبة. يعني اروح اجيب صلصة، اجيب تونة بكميات كبيرة خلال الشهر، أنا لسه هعمل حلقة عن التونة، اجيب علب جبن اللي هي بتكون معلبة، اللي هي سواء بقى في كرتون مثلثات او اللي هي بتبقى ببرطمانات. ان انا اجيب حاجات زي الزبادي او الزبادو او اللبن او الحاجات المعلبة عموما دي ابعد عنها تماما. وحاول تقرأ البطاقة الغذائية، دي مهمة جدا. يعني مهمة جدا، دي يمكن نصيحة ممكن احطها كده خط عريض، نصيحة مهمة جدا لمريض السكر، ان انت لازم تقرأ البطاقة الغذائية. ليه؟ لان حاجات كتيرة جدا انت بتقراها بيكون فيها حاجات بتزود الشوارد الحرة في جسمك وانت اصلا مش ناقص، بيبقى فيها مواد حافظة، بيبقى فيها ايه نمبرز، بيبقى فيها ملح صوديوم كتير، وانت اصلا المفروض ما تاخدش ملح اكتر. زي ما احنا اتكلمنا في حلقة الصوديوم اكتر من 1.5. فالكلام ده لما انت بتقرا بيبقى عندك معلومات عن المنتج اللي انت مدخله لبيتك واللي انت بتاكله. فتحاول تبعد تماما عن المعلبات والحاجات دي. طيب تبعد عن ايه كمان؟ تبعد عن اللحوم المصنعه. اي لحوم مصنعه اللي انت بتشتريها من بره، سجق، بسطرمه، مش عارفه، لحمه مفرومه اللي هي بتتباع جاهزه، مش عارف الحاجات دي كلها اللي هي بتبقى مغلفه ودخل ايد الانسان فيها ومصنعه، ابعد عنها تماما من فضلك. تمام كده؟ طيب نخش بقى على النصايح اللي انا عايزه اخليها في الروتين اليومي بتاع مريض السكر، اللي هي تفرق معاك في المرض وكمان تظبط لك سكر الدم. بالعكس ده ممكن تخفض لك سكر الدم وتتخلص من العلاج كمان. طيب اول حاجه
لو اتكلمنا مثلا عن الاسبرولينا، كنت انا عملت حلقات قبل كده زي ما احنا قلنا في الليسته بتاعت علاج مرض السكر. لو انت اول مره تسمعني ممكن تخش البلاي ليست اللي هي قائمه التشغيل، هتلاقي في حاجه اسمها علاج مرض السكر، في حلقات كتير. وقت ما تبقى فاضي اسمع كل فتره حلقه، صدقني دي لوحدها كفيله ان انت تبقى فاهم كل حاجه عن مرضك، مش محتاج اي حد. مش يعني حتى احنا عملنا سلسله زي تعمل دايت لنفسك، اعمل لكم ايه تاني؟ طيب، فاول حاجه الاسبرولينا لو عرفت ان انت تجيبها من مصادر يعني موثوقه تدخلها معاك، لان هي فعلا بتخفض سكر الدم. دي نقطه. النقطه الثانيه الاكلات اللي فيها كبريت دي لازم تكون موجوده معاك، وعملنا برضو حلقه عن الكبريت وعرفنا ليه، وعرفنا ان هو هرمون الانسولين نفسه الروابط اللي بتربط ما بين السلسلتين هي روابط كبريتيه. طب يعني ايه يا دكتوره ندخل اكلات ايه؟ بندخل الكرنب، بندخل البروكلي، بندخل القرنبيط، بندخل البصل، بندخل الثوم. كل الحاجات دي بتكون فريش وتدخل معاك كل يوم. ده الكبريت بالنسبه لك انت، زي ما انا بقول كده حاجه كده بالنسبه لمريض السكر، روح مريض السكر. تالت حاجه الكروميوم. الكروميوم حلقه، انا ما عملتش حلقه عن الكروميوم بس هعمل له حلقه. الكروميوم من الحاجات اللي فعلا بتحسن الخلايا وبتحل مشكله مقاومه الانسولين، واللي لازم تكون موجود معاك برضو سواء في سبلمنت احنا بنحتاجه بحاجات مايكرو، او ان انت تبدا ان انت تدخله من الاكل. واكتر حاجه موجود فيها هي الخميره البيره. طيب ايه تاني؟ شاي الجنسنج، يمكن انا برضو ما عملتش لسه حلقه له، ده انا عندي مواضيع كتيره قوي عايزه اتكلم فيها معاكم. ده احنا ايه ده، هعمل له حلقه برضو لان انا ما اتكلمتش عليه، بس انا بقول لكم الحاجات اللي انا بقولها للكلاينت بتوعي. شاي الجنسنج يبدا يخش معاك من ضمن المشروبات اللي انت بتدخلها في يومك. طبعا مشروب القرفه، مشروب الجنزبيل، الشاي الاخضر، كل دي خل التفاح، كل دي مشروبات تكون موجوده معاك. ايه تاني؟ لازم تهتم بالاكلات اللي فيها احساس بالشبع واللي هي فيها الياف، بحيث تديك احساس بالشبع فتره اطول، وفي نفس الوقت ما تخليش سكر الدم يطلع على طول. زي طبعا الالياف احنا عارفين ان هي موجوده في الخضروات وموجوده في الفواكه. يعني انا ممكن اكل فواكه طبعا، وعملنا حلقه مخصوص عن قصه الفواكه، وعملت حلقات ايه الفواكه اللي المفروض تاكلها وايه اللي انت تبعد عنه. بتاكل فواكه طبعا بقشرها وما تاخدهاش في صورة عصاير، وتبعد مثلا عن التين، عن العنب، الحاجات اللي هي فيها سكر عالي. وبتاخد الفواكه اللي هي مسموحة لمريض السكر زي مثلا التفاح، بس مش كل يوم في الاسبوع، ناخده الصبح وناخده بالقشرة بتاعته. ناخد البرتقان بيبقى حلو جدا بالليل لو انت بتجوع، بيديك احساس بالشبع وفي نفس الوقت بيبقى فيه الياف. ناخد اليوستفندي موجود دلوقتي. ناخد فواكه كتيرة موجودة احنا كنا اتكلمنا عليها، التوت، الكيوي، الحاجات دي بتبقى مناسبة جدا لمريض السكر ومفيش فيها مشكلة خالص. وانا عملت حلقات بالتفصيل، انا يمكن النهارده بس بعمل ملخص زي النصايح جاد لاينز كده لمريض السكر يمشي عليها. التفاصيل دي طبعا اللي متابعني هيكون عارفها كويس جدا وما عندوش مشكلة فيها. حلوة قوي. طيب بالنسبة للاكلات بقى احنا نهتم بايه؟ البروتين ده مهم جدا بالنسبه لك مع الخضروات، مهم جدا جدا جدا. وزي ما دايما بنصح مريض السكر، لو انت عايز تاكل وما تحسش ان انت خايف وقلقان، ابدا دايما بالخضار وعليها خل تفاح وعليها ليمون والبروتين، وبعد كده النشويات. ما تبداش بالنشويات خالص، ايفن حتى لو من ضمن الحصص بتاعتك. ليه؟ ده اولا الجسم على ما يوصل اشارات الشبع انت بتاخد وقت وبتاكل بالراحه، يعني الهضم بتاعك بيبقى كويس، وفي نفس الوقت الرسائل بتوصل بسرعه. ما بناكلش بسرعه لان هضم النشويات اصلا بيبدا من الفم، فناكل بالراحه عشان الرسائل تبدا توصل. نبدا بالسلطه وبعديها نبدا ان احنا ندخل البروتين وبعد كده ندخل النشويات بتاعتنا. نبدا نبقى احنا عاملين بلان لنفسينا وعارفين خلال الاسبوع احنا هننوع ايه من الاكلات. هندخل الاسماك، هندخل لحوم، هندخل فراخ، تبع الفراخ، وندخل البلان بتاعتنا كلها اكلات طازه، ما بنجيبش حاجات معلبه، وندخل الخضار وندخل الفاكهه بتاعتنا، ندخل اسماك التونه والمكاريل. الحاجات دي بتبقى حلوه جدا بالنسبه لمريض السكر. ونقلل من اللحوم، نقلل من الاكلات اللي فيها ملح، ونقلل من الملح عموما زي ما احنا قلنا، ما ناخدش ملح كتير. تمام. الاكلات مهمه جدا ان انت تدخل فيها الكبريت وتدخل فيها الكروميوم. حلو قوي. يبقى احنا عرفنا ايه المشروبات والاكلات اللي انت تبدا تدخلها. نصيحه مهمه جدا ان انت لو تعرف تعمل المشي من الرياضات الهايله 5 ايام في الاسبوع 45 دقيقه، انت مش عايز حاجه تاني. النوم بتاعك يكون نوم كويس، نوم بالليل، عشان تبدا ان انت تكون في حاله حرق، ويكون هرمون الانسولين عندك قليل، وهرمون النمو بتاعك يكون عالي. فبالتالي كده انت بتحافظ على هرمونات جسمك، وجسمك يكون يعني عارفين اللي هو ايه، انا واخد
كفايتي، واخد راحتي، واخد الصيانه بتاعتي، فما عنديش مشكله. فكورتيزولي ما يبقاش عالي، انسوليني ما بيبقاش، هرمون الانسولين عالي، هرمون انه ما يبقاش عالي، هرمون النمو بتاعي يبقى عالي. فانا كده ادخلت كل حاجه لمريض السكر من حاجات تمنعها وحاجات تبدا تدخلها، ومشروبات تكون موجوده معاك، واكلات تكون موجوده معاك، ونظام ولايف ستايل في يومك. صدقوني لو انتوا اتبعتوا النصايح دي والله العظيم 3 فعلا هتدعوا لي، لان هي فعلا بتظبط مستوى السكر في الدم، بالعكس ده بتعمل على انخفاض السكر في الدم. طيب بالنسبه بقى للمكملات الغذائيه، هل في مكملات انا اقول لك ابعد عنها، وفي مكملات اقول لك بقى ريكومندد ليها؟ بالنسبه للمكملات اللي تخلوا بالكم منها وتبعدوا عنها لو انتوا بتاخدوها، مكملات الغذائيه اللي فيها احماض امينيه اللي هو السيستين. ليه؟ لان هو بيكسر روابط هرمون الانسولين. حلو جدا. طيب في مكملات اقول لك لازم تاخدها؟ لا مش لازم، امكانياتك الماديه تسمح تمام. على راسهم طبعا الكروميوم وكمان المغنيسيوم، لان كل الدراسات بتتكلم عليه. امكانياتك الماديه ما تسمحش اقول لك اكتفي بس بالخضار والفاكهه لان هي فيها معادن وفيتامينات. اكتفي ان انت تاخد الخضار بتاعك يكون فريش وطازه، ما تحطوش فتره كبيره، يعني ما تقطعش الخضار وتركن السلطه شويه عشان فيتامين سي بيتكسر. انصحك ان انت تاخد الحاجه بتاعتك طازه، كده انت هتاخد العناصر الغذائيه بتاعتك. اهتم بالجرجير والكرفس والقرنبيط والبروكلي، كل العائله الصليبيه دي بتفرق جدا معاك. اهتم بالخضروات بتاعتك، يبقى انت اخدت المكملات الغذائيه المهمه لمريض السكر. طيب احنا كده اتكلمنا عن المكملات الغذائيه، واتكلمنا عن النصايح اللي احنا عايزين نقولها لمريض السكر النهارده. ملخص حلقتنا ان دخل معاك الكرنب، دخل معاك القرنبيط، دخل معاك البصل، دخل معاك الثوم، دخل معاك البروتين النباتي والبروتين الحيواني. اهتم بالخضار والسلطه، ما تطبخش البروتين كتير عشان تستفيد منه. اهتم ان انت تدخل شاي زي الجينسينج، زي الشاي الاخضر، الشاي الابيض، السبورولينا، المورينجا، الماتشا. استبدل العصاير والحاجات اللي انت بتجيبها من بره بمشروبات صحيه تفرق معاك. دخل الخل التفاح معاك على السلطه. اهتم بالروتين اليومي بتاعك، اهتم بالنوم كويس، اهتم برياضه المشي 5 ايام في الاسبوع، كل مره 45 دقيقه. مش هتقدر امشي في البيت. صدقوني اللايف ستايل بتاعكم بيفرق كتير جدا في حياتكم الصحيه. اتبعوا النصايح دي، واللي اوريدي متبع النصايح دي ومتابعني وعارف الكلام ده يكتب لنا في الكومنتات هل فعلا فرقت معاه في حياته. لو حد عنده تجربه يكتبها لنا وينقلها لغيره عشان يستفيد منها، ونعرف كلنا ان مرض السكر نقدر ان احنا نخلي سكرنا مظبوط. ومش بس كده، ده في ناس كمان بيحصل انخفاض عندها في السكر. دمتم دايما اصحاء يا رب، واشوفكم على خير وسعاده، واستنوني الحلقه الجايه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.